آه يا لالا وصلت على نبي، آه يا لالا وصلت على نبي، اذكر الله وانت ماشي، آه يا لالا وصلت على نبي، ولا تلهيك السلام، آه يا لالا وصلت على نبي، آه يا لالا وصلت على نبي، اذكر الله وانت ماشي، آه يا لالا وصلت على نبي، ولا تلهيك السلام، آه يا لالا وصلت على نبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي، كيف نتوما؟ لاباس؟ بخير؟ صحة؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في فيديو جديد. واول حاجة كنبغي نشكر جميع المتتبعين اللي كانوا معايا قدامين واللي عاد دخلوا جدادين. كنشكركم بزاف وكنتمنى تكونوا الفيديوهات ديالي كيعجبوكم. وبالنسبة للوصفه اليوم، يعني وصفه سهله، واحد غنعدل واحد طرطات صغيرين ساهلين بجوج مكونات فقط، يعني ما فيهمش تماره، يعني بلا كيكه. غنحتاجو ماريا وهولالا. بالنسبة للتزيين، يعني كيبقى التزيين اختياري، يعني ماشي باش ما بغيتو تزينوا زينوا. انا هنا كانت عندي تا ملكه تا هي صورتها، ولكن بالنسبة للتزيين كيبقى اختياري. بسم الله نبداو. كنعملو نجيبو، انا خويت هنايا عن نص د كرتونة هولالا، ما كنعملهاش السكر لان هي فيها السكر وما كنبغيوش الحلاوة بزاف. كتجي هي هذيك مع ماريا مع ولا كانت التزيين بالشوكولاط كتجي هي هذيك، يعني واخا بلا سكر كتجي حلوة. المهم طلعت طربت نص هولالا، ها الكمية اللي عطاتني. عندي هنايا جوج باكيات د ماريا، ها نتوما كنطلعوها، ها نتوما القوام اللي كيفاش خاصو يرجع. كنعملها في الجيب الحلواني بالحلواني باش كتجيني سهلة في التعديل. ولا ما كانش الواحد عنده، يعني يمكن يعملها بالملعقه، ماشي ضروري يجيب الحلواني. انا كنعملها باش كتجيني سهلة. كنعمل 6 في ماريا، يعني وحده وحده وحده، وكنبقى نزيد فوق منها هولالا. كنغطي عاود بديك هولالا، كنغطيها بديك الكريمة وكنغطيها بماريا، وكنزيد عاود الكريمة من فوق. يعني شحال ما بغيت انايا يكون فيها من الطبقات، يعني شحال ما بغيت العلو ديالها، كل ما بغيتها عالية اكثر كل ما كنزيد الطبقات اكثر. كيجيو مديونين وكيطيحوا اقتصاديا، يعني عاف جوج ماريات، جوج باكيات ماريا ونص هولالا راه كنخرجوا كمية لا باس بها. ملي كان نكمل الطبقات اللي بغيت، يعني على حساب كل واحد وشحال ما بغا. كاين اللي يبغي يعمل 4 طبقات، 5، انا دابا عملت هنايا 5. هانتوما، وكنبقى ندور بالكريمه من الجناب. بالنسبة للتزيين انا قلت لكم يعني اختياري، اللي بغى يخليها بلا هيداك على هيداك بالكريمه وحديتها، واللي بغى يعمل لنا هنا واحدة عملتها بكاوكاو effilé، يعني حتى كنعمل من الجنب باش كتجيني سهله، حتى كنعمل الكريمة من الجنب ونزلها عاد كنغطي لها وجهها، حيت ولا غطيت لها وجهها ما عنديش كيفاش نهزها. وكما كتشوفوا يعني بالجيب الحلواني كتجي الخدمة به سهلة، يعني احسن ما تجيب ملعقة وتبقى تعدل بها، هيدا سهلة. انا هادي عملت شوكولات محكوك كنلويها فيها. انا قلت لكم يعني التزيين كل واحد باش ما بغى يزين. وبالنسبة للوجه انا هذه قطعت واحد الكاغيط هذا، ولا بغيتو تعملوا الزواقات على الوجه يعني كتقطعوا كاغيط بالشكل اللي بغيتو كتنزلوه، ورشيت عليها الكاكاو. ها الشكل ديالو من كيفاش كيجي كيفاش جا. ومني كتكملوا بالتشكيل ديالهم يعني ضروري يبقاو على الاقل 6 ساعات، واما تعدلهم بحال دابا في الليل وتخليهم حتى لغدا باش ديك ماريا ما كتبقاش قاصحة، يعني كترجع رطبه كترجع فتية. هانتوما الشكل ديالهم كيفاش كيجيو وساهلين، يعني دغيا كيوجدوا. كنتمنى الفيديو اليوم يكون يعجبكم، وكنشكركم بزاف، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.